وينهم؟ ليك ليك. ليكو ليكو. قرب زي، قرب قرب قرب. شوف زي ثلاثة يعني. يا رب تنزل في نصهم يا رب. ليك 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 على السطوح، اني على السطوح. عم يضرب عم يضرب. انا شايفه يا زلمه، بسمع طلع له لهبه طول، لا طلع له. لا تغلط لا تغلط. جيت طلعت طلعت. طلع على التلفزيون. طلع طلع انهزموا، الله اكبر. خليكم، نهايتكم قربت باذن الله. ليك ليك بدهم يرجعوا، بدهم يرجعوا. هربوا خلص شالوا عرفت. الله اكبر، الله اكبر.